الشعب التونسي شعب جبار، واليوم رح برهن لكم بالأدلة. حنبعل كلنا بنعرفه لحنبعل، كيف فات على روما؟ تعرفوا شو السر ولا لا؟ تنساوش تعملوا subscribe فيسع. كلي صحفة ثوم قبل ما يدخل روما. تعرفها صحفة الثوم؟ انت فكرك انه في بلد بيقدر يحتل شعب بياكل شيء اسمه صحفة ثوم؟ جاط فيه توم وزيت وعظم، عظم يعني بيض بالتونسي. ايه، تخيل انت انسان اكل هيدا الشيء بدك تحاربه، ما فيك تحاربه خيي، ما فيك تحتله. رح اعطيكم exemple تاني. بتعرف شو هي الدرع ولا لا؟ انت بتعرفها لصحفة الدرع ولا لا؟ نسينا من صحفة الثوم، تعال على صحفة الذرع. خلينا بالحلو هلا. الجماعة بتتسحر صحفة الدرع. بتعرف شو هي صحفة الدرع ولا لا؟ بتعرف كم éléments فيها؟ انت بتعرف هيدا الشيء ولا لا؟ بتعرف قد إيه فيها سكر هيدي الصحفة؟ شعب جبار، قلت لكم شعب جبار. هلا حاعطيك exemple كمان. الساعة عندهم unité لحالهم بيحكوا فيها لحالها، ما ساعتين، ما ثلاثة، غير أربعة، ما حررش. جماعة عندهم أسرى ما حررون. انت فيك تحتلها لهيدي البلد؟ بوزينكم الناس الكل، ما تنسوا تعملوا لي comment، like و share، وصحة شريبتكم.